بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المذنبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المستغفرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من التائبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من التائبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخاشعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الصائلين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخاشعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الصائلين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من العابدين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الصابرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الصائلين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من العابدين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الصابرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المقصرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الآئبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الصابرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المقصرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الآئبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الشاكرين.